شبك؟ معقولة انت لساتك بنت؟ ايه شو يعني غلط؟ لا مو غلط. حرق حريشك يا وردة، جد انت حدا غريب. ليش يعني انا حدا غريب؟ يعني عمرك 36 سنة ولساتك بنت. اصلا نحن ما لازم نضل قاعدين هون لحالنا، واللي عملناه كله عيب وحرام وما بيجوز، واذا نشفوا ثيابك قوم احمل حالك والبسهم، ما لازم نكون لحالنا. وردة حبيبتي انا ما قصدي. لا حبيبتك ولا بطيخ مبسمر، قوم انقلع على بيتك. طولي بالك وطي صوتك، انا اسف عن جد مو قصدي. ما كان وردة أنا مرضان. لسه بطنك عم يجعك؟ ايه. وخروجك؟ مثل المي. هذا شكله أخذ برد من نومي على البلاط، ولازم له دواء سهال. أنا رح أنزل جيب له. أنت ما تجيب شيء، أنت روح على بيتك. لا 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 معلش، رح أجيب له كيس كعك ودواء وبتعمل له شاي بدون سكر بيمشي الحال. معك مصاري؟ ايه معي.